شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أيها الصائمون، بشارات يبشرنا بها الحبيب صلى الله عليه وسلم، وها نحن على وشك الدخول في ثمرة رمضان وجوهرة رمضان والقمة في شهر رمضان، ألا وهي العشر الأواخر من رمضان، التي هي خير ليالي الشهر وأفضل ليالي العمر، وفيها ليلة خير من 1000 شهر، إنها ليلة القدر، التي عبادتها وقيامها وذكر الله فيها خير من عبادة 83 سنة وأكثر. والنبي صلى الله عليه وسلم حبيبنا وقائدنا كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، فيحيي ليله ويشد مؤزره ويتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالقيام وبقراءة القرآن وبالدعاء، وهو يتحرى ليلة القدر، وهو يتحرى أن يختم الله له بجائزة العمر وهي القبول. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا، وأن يجعلنا وإياكم ممن يفوز بالجائزة، وهي أن نفوز بقيام ليلة القدر. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.